أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله حياك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول بسم الله الرحمن الرحيم. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ولا تزر وازرة وزر أخرى من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما
Hadi Jamila. ففسقوا فيها فحق